جاء الحبيب إلى الوجود يتيما، والكون في درب الظلام سقيما، فأنار للكون العليل ظلامه بشريعة لا تقبل التقسيما، فهي الشفاء لكل قلب موجع، ومزاجها بين الورى تسنيما. يا مؤمنون بأن أحمد مرسلا، صلوا عليه وسلموا تسليما. صباح الورد والفل والياسمين، صباح كل حاجة حلوة على عيونكم يا أحلى اخوات في الدنيا. النهاردة زي ما انتم شايفين كده، أنا في بيت الطيور من تحت. إن شاء الله هعمل روتين معاكم من أول الذبيح، هنذبح بقى كده. فاكرين الفيديو اللي أنا نزلته لكم قبل كده؟ يعني اللي متابعني، أنا هحط لكم عامة الرابط بتاع الفيديو ده في صندوق الوصف. كانت عندي بطة و كانت نايمة على البيض، وطلعت ليا بقى بطاطيت صغيرة كده، والحمد لله كبروا وجه بقى وقت ان انا اذبحهم النهاردة. فبإذن الله هنذبحهم مع بعض، وهنشوف بقى كل حاجة كده مع بعض من اول الذبيح لحد بقى كده التنظيف، المراحل كلها. وازاي بقى كده لما تبقي لوحدك تذبحي ما تحتاجيش لحد، ولا جارة ولا سلفة ولا اي حد خالص، لوحدك هتذبحي وهتنضفي. وكمان وفي وقت قليل، يعني مثلا بس يا حماده هتذبحي مثلا كده كميه هتخلصيهم في وقت قليل. هقول لك بقى الطريقه وازاي وايه التكات وكل حاجه باذن الله معايا في الفيديو. تعالوا بقى كده نشوف البط بتاعنا. انا اول حاجه كده فطرنا وروقت شقتي ونزلت على البيت تحت، تمام، عشان ما بقاش هنا بقى شغل واطلع الاقي الشقه محتاسه فبتخنق. فانا اول حاجه بخلصها، وانا دلوقتي الساعه 8 ونص، يعني داخله على 9 يا جماعه، تمام. فانا دلوقتي اول حاجه عملتها ان انا حطيت ميه على البوتاجاز. انا عندي هنا بوتاجاز وانبوبه، وهروح بقى كده اشوف الكتاكيت الصغيرين بتوعي، الفراخ البيضه بتاعتي، ونيجي بقى كده نذبح، عشان بقى كده ايه لو عايزين ميه او علف يبقوا خلاص مرتاحه، وانضف وانا ايه بالي رايق، يعني ما يكونش ورايا حاجه وكده. فانا هخلص بقى كده اعلف الفراخ البيضه. طبعا الطيور اللي انا هذبحها ما ينفعش ان انا اعلفها، لان في التنظيف هيغلبوني وزورهم هيكون في اكل وكده وبواقي، فمش هينفع ان انا اكلهم. انا بحط لهم ميه قبل الذبيح ان هم يشربوا ميه وبس. تعالوا بقى كده نشوف هنذبح ايه وهنعمل ايه. حطوا لايك للفيديو وتعالوا معايا بقى. أول حاجة بقى كده، عندي البوتاجاز الصغير ده في البيت من تحت عند الطيور يعني. في الصالة دي دايما بنضف فيها، عملت معاكم تنظيفات قبل كده في نفس الصالة دي. طيب، بحط بقى كده الحلة فيها مية وبسيبها بقى تسخن. بروح اعلف الفراخ البيضة بتاعتي واحط لهم مية. وكمان يعني ايه، ابقى عشان أنا لما اقعد انضف ابقى مطمنة ان انا مش ورايا حاجة، خلصت شقتي وروقتها وفطرنا والحمد لله. بعد كده بقى بنزل اشوف الفراخ وكمان البهايم. زي ما انتم شايفين طبعا انا نزلت بدري، عملت لهم روتين اللي هو ان انا بعلفهم وبكنس لهم وعبده ابني طلعهم من الزريبة، طلعهم بره هنا، تمام. فخلاص بقى وطلعنا بقى فطرنا وروقنا الشقة ونزلت بقى. كانت حوالي الساعة 8:30، تمام. هنضف بقى الطيور يعني كده، خلاص خلصت. وكان عندي اكل، يعني هسلك بيه بقى النهاردة، يعني ياكلوا بقى اي حاجة، كان عندي اكل يعني باقي من امبارح. هدخل بقى الطيور دي. هقول لكم بقى دلوقتي في الفيديو واحنا بننضف بنرغي بقى شوية كده ايه البط ده. هقول لكم كل حاجة. المهم ان انا دلوقتي اول حاجه بنمسك الرجلين هعلمكم بقى دول، الاتنين ازاي دول كده، تذبحي البطة ونحطهم لوحده. تحت الرجل دي وتمام، وبنضغط عليهم، والجنحان برضو الاتنين بنحطهم على بعض تحت الرجل التانية. بعد كده بتمسكي بايدك ولوحدك بدون اي مساعدة حد، وبتتني راس البطة كده، وبعدين بتشهدي بقولي بسم الله الرحمن الرحيم، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله، يجعلك حلال حلال الله اكبر، وتبداي انك تذبحي. بس كده. جبت بقى هنا القفص ده وحطيت عليه كده شكارة مشمع، تمام، من اللي هم بتوع الكيماوي بتوع الأراضي الزراعية. وهبدأ ان انا انضف عليها. طبعا كانت المية غليت بقى لما خلاص خلصت الفراخ وكده. وبعد كده بقى هقعد انضف زي ما انتم شايفين. طبعا بكون قاعده مريحه، عشان طبعا انا هنضف كميه ولوحدي، فما اقعدش تعبانه او ظهري يوجعني او رجلي توجعني. اقعدي قاعده تريحك. خلي مثلا زي ما انا عامله كده. لو ما عندكيش قفص، هاتي حاجه زي ما انا كنت بعمل، صينيه كبيره
تمام، وحطيها على مثلا على كرسي عالي او على حاجة عالية عشان ما توطيش كتير وظهرك يوجعك. تمام. بعد كده قلتلكوا ان انا اول حاجة بنضفها في اي فرخة او في اي بطة، بنضف الجناح والديل، هما دول اساس البطة، يعني هما دول اصلا اللي بيخلوا البطة كبيرة كده وايه وفي الفاضي. فاحنا اول ما بننضفهم بتكون خلاص البطة قدامنا يعتبر اتنضفت. تمام. فمش هتاخد معاكي وقت، انما تفضلي بقى تجيبي الجناح ده هنا وتجيبي الجناح اليمة دي، حاجة تزهق وهتحسي انك خلاص زهقتي. انا هنا بقى نضفت البط ده يا جماعه، بط سوداني. تمام، بط سوداني. البط ده كنت نزلت معاكم فيديو من زمان قوي. البطه كانت نايمه عندي ومطلعه بط صغير، صورت لكم كل حاجه في الفيديو، هسيب لكم الرابط ده في صندوق الوصف. تمام، وفي اول تعليق كمان هسيب لكم الرابط لو حابين تدخلوا تشوفوه. المهم ان البط ده بقى كانت سلالته مش حلوه، يعني كان البط ده صغير، يعني حجمه ما بيكبرش قوي. تمام. فانا بقى ايه كان عندي نيتي دي كتير، فهم اصلا كترهم في الفاضي ملوش لازمه. اول ما البط اللي هو السوداني ده يبقى شمرت كده قبل ما يعجز ويكبر هيخف خالص، ويعني مش هتلاقي فيه حاجه. فاحسن حاجه انك تذبحيه وهو لسه شمرت وهو لسه صغير، يعني البطه خلاص تقلت قدامك وبقت حلوه، اذبحيها. عايزه بقى تسيبي بط ينام، خلي بقى بطتين عندك بس، ما تكتريش عن بطتين لان كترهم مش كويس، يعني عشان تبقوا عارفين مش بالكترة. هو ممكن تكون بطة ابرك من 10 بطات منوماهم، ممكن تكون بطة واحدة بس بتنام على مثلا 25 بيضة 30 بيضة بتطلعهم كلهم بسم الله ما شاء الله. ممكن بط كتير تنوميه وما يطلعش ليكي من 30 بيضة غير 5 بطات، وكمان بعد ما يطلعوا بيموتوا يعني. يعني ايه البركة يعني الحاجة القليلة بتكون والله ربنا يبارك فيها. المهم ان انا ذبحت النتي دي كلها. تمام. وكان بقى عندي ديكين كده بلدي ذبحتهم كمان علشان اختي، ربنا يا رب يقومها ويتم نفسها على خير بإذن الله. وكان عندي كمان ذكر كبير كان بيضربهم فذبحته هو كمان. المهم يعني ان انا ايه ذبحتهم علشان ما بيكبروش، وكمان يخفوا العلف بتاعهم، يعني عشان ايه اخلص من علفهم، يعني هفضل اكلهم وما بيكبروش، لا حرام نذبحهم وناكلهم وخلاص، هم صغيرين. بس لما تحشي البطة حلوة، لو اديتي حتى كل عيل او نص بطة حلوة. تمام. هو بقى هنعمل ايه، هو سلالته كده طلعت بطاية مش حلوة. المهم بقى بعد ما خلصت زي ما انتم شايفين كده وفتحت وغسلت، طبعا الرغي الكلام اخدني. المهم ان انا فتحت زي ما انتم عارفين كده، زي ما انتم شفتوا. وبعدين انا اصلا عامله معاكم فيديو الذبيح ده كتير قوي والتنظيفات وكل حاجه. قلت لكم عشان ما تقولوش انت ما بتشيطيش ليه يا سمسمه، انا شيطت بس ما يعني ما ظهرتش علشان غلط على على القناه. تمام. غلط الحاجات اللي هي العنف، يعني انك تشيطي بطه انك تذبحيها تظهري الدم، ده كله غلط. تمام. فانا هنا قلت لكم ازاي نذبحها، وكمان طريقه الفتح فتحتها قدامكم. والغسيل بقى دي فضلت اغسل وانقع واغسل وانقع واغير الميه، وبعدين حطيتهم بقى على القفص زي ما انتم شايفين كده يصفوا خالص الميه بدم اللي فيهم. وبعد كده هكيسهم في اكياس، حطي بقى كل بطتين كل 3 انت وحسب عيلتك. تمام. يا رب يكون الفيديو عجبكم وتستفدتوا ولو بمعلومة بسيطة. اتمنى ما تنسوش اللايك للفيديو والاشتراك في القناة لو اول مرة بتشوفيني. السلام عليكم.